السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن الحال وتكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا معايا غادي نقدم معكم الطريقة ديال الكفتة ديالي كيفاش كنديروا ليها. هنايا خويا اللي كيشوي، كتشوفوا راه مع الصهد الحرارة، داكشي علاش كندير فزك فوطه ودايرها على راسو. هاد الفيديو شحال هادي هو عندي وما كتب ليش نشاركو معاكم. صافي كنبداو. هنايا عندي اللحم، هذا اللحم ديال البقري كنقطعوه طريفات. صافي كنحاول نقطعو غير طريفات صغار باش ما يخسرش ليا الماكينة، ومعاه واحد شوية ديال الشحمه ديال الكلوه ضرورية. الشحمه هي اللي كتفتي داك الكفتة باش ما تجيش قاصحة، كتجي بحال شكل ديال السواق والشكل ديال المطاعم، كتكون فتية. الا درتوها ناشفة راه ما كتجيش زوينة، ضروري تكون شوية الكفتة معاها، ما تكونش ثاني غير شحمه بين وبين. كما كتشوفوا قطعت هذيك الشحمه حتى هي مكعبات صغار، ودابا راني كنطحن بشوية بشوية، كندفع بهذيك المدفعه ديالها وكنطحن. صافي هنايا كنبقى نطحن بشوية بشوية. الماكينة هنا كانت مخنوقه ولا ما نعرف، ما زرباتنيش دغيا، كانت تلوات فيها شي شحمه يمكن. عاد راني بقيت كنصاوبها، عاد بدات كتطلق دابا. الصراحة العيد زوين مع العائلة ومع الجماعة، وكتحسيش براسك بالقنط. هنايا انا ماشي في داري، في دارنا. العيد هو العائلة. الصراحة الواحد يحاول يجتمع مع عائلته في المناسبات، ولو غير دوك المناسبات، واخا مبقيناش كنشوفوا هادشي، كنشوفوا كلشي بعيد على كلشي، ما بقاش داكشي كيف ما شحال هادي. ولكن على الاقل نستغلوا الفرصة في المناسبات، نضحكوا، نفوجوا، ناكلوا كاملين، فهمتي، باش بنادم تفكر ديك الذكريات القديمة، ما يبقاش ساد عليا. وهذا الوقت واخا راه كلشي صافي، كلشي ساد على راسو صافي. المهم هنايا كما قلت لكم راني كنطحن، مازال كنطحن. ما كنت بغيت نقص لكم من فيديو، لاني ما نقصتش، خليته كامل، ما نقص منه حتى شي حاجة. بغيت نقص لكم هاد الطريقة ديال الطحين. انا غادا معاكم. وهنا راه كاينه مرت خويا تاني حدايا كدير في المخمار، وانا كنطحن في الكفتة. انا ما كتعجبنيش هذاك الطحين ديال ال hachoir، واخا ال hachoir كتسحقها بزاف، ما كتبقيش تحسي بها كفته، كطحنها بزاف ال hachoir. اما هذه اللي هي ديال الكفتاني ديال d'origine ديال الكفتة، كتخليها كفته كتجي زوينة بحال ديال الساق. انا كتعجبني بحال هكا. وال hachoir كتزربي، ماشي حتى هي عملية وزوينه، ولكن خاصك غير دغيا تضربي وتحيدي، ما تخليهاش تطحن بزاف. الا مشات طحنات لك صافي كتطحن مزيان وما كيبقاش فيها داك ما كتجي. انا بعدا ما تجينيش، ما نعرف واش كلشي بحالي ولا غير انا بعدا الكفتة كتجيني مطحونه هنا احسن من ال hachoir. ال hachoir كطحنها، ماشي ما كطحنهاش، ولكن كطحنها بزاف. صافي هنا انا عمرت هذا البانيو هذا، انا راني غاده معاه. فيما كنجر شوية ديال اللحم كنطحنو، كندفع معاه شي جوج طرفات ديال الشحمه ولا هادي باش يتخلط، او ما تدفعوش الشحمه بوحديتها وتخليوها، لا غادي تتعلق لكم تما في الموس وتبقى. غادي ديروا شوية ديال اللحم هو الاول دفعوه، وعاد ديروا طريفات الشحمه، عاد تزيدوا ثاني شوية اللحم باش يتخلط، باش يطحن لكم الشحمه، باش ما تلصق لكمش في الموس ديال الطحانه لداخل. كما كتشوفوا معايا راني كنعزل هذوك اللحيمات بوحدهم وكندير معاهم شوية الشحمه. انا سبقت اللحم هو الاول وغندير شحمه، عاد غادي نطحن. ما كنبغيش نكثر عليها بزاف. حاولوا اي حاجة ديال الكهرباء، اي اله، اي روبو، ما تكثروش عليه بزاف باش يبقى خدام معكم اطول، وما يكونش عليه اليدين بزاف. كونوا جوج صافي حتى الجوج باش ما كيخسرش. اما ديك الالات الكهربائية على قد ما كل واحد زعما اللي جاي يطحن فيهم، اختك طحن، خوك يطحن، ماش خوك طحن، هكا كيخسروا. الالات الكهربائية كامل، اي اله ديال الكهرباء ما كتبقاش. ولكن ملي كيكونوا استعمليها بيد وحده ولا جوج يدين كاع، ما صراحة كتبقى مده اطول. صافي هنا كما كتشوفوا ما تفورسوش عليها بزاف، صافي كنطحن بحال هكا. انا ضروري كفته ولا شوا ولا هذا في الاوائل ديال العيد كنبغيهم يكونوا مع المخمار. كنقول غادي نعجن الخبز، لا ما نعجن المخمار. وتا دارنا كيديروها، ما فاش جيت دابا يا للدار تا هما كيديروا المخمار، كيجي زوين مع الكفتة اولا شوا اللي درتو، كفته ولا شوا، ماشي بحال الخبز ما كيجيش. مازال الخبز الا كان داك الخبز ديال الاسواق اللي داير اللي مقرص به جنجلان، هذاك زوين كيجي. ولكن ما كيكونش العيد راه كتعرفوا كيكونوا سادين، ضروري اللي ما كتعجنش تعجن نهار العيد. صافي تما راني عمرت داك البانيو. دابا غادي نحاول نطحن هذاك الشيء الاخر اللي بقى ليا في هذا البانيو الصغير. هنا ما درتش التسريع، كان ليا ندير التسريع باش ما يجيكمش الملل وانا كنطحن هنايا في الكفتة. غير صبروا معانا وصافي. كان الحال سخون هنايا الصراحة، هذا النهار كان الحال سخون نيت، وما تقديش تجلسي والو، ما فاش تخرجي تشوي مع في السطح الحرارة نيت. والحمد لله على كل حال. اي وقت جا مرحبا به، الحمد لله. جاتنا الشتاء مرحبا بها، جانا الصاد مرحبا به، اي حاجة عطاها لنا الله الا وفيها خير لينا. صافي كما كتشوفوا راني غاده، راني قربت دابا نطحن. صافي ما باش غادي ندوز ندير ليها العطريه. انا الكفتة ما كنكثرش فيها العطريه، نتوما غادي تشوفوا معايا. الكفتة خاصو يبقى فيها غير داك لوغو ديال الكمون والملحه وقزبر كارم، ما يكونش فيها داك، ما يكونش فيها العطريه الاخرى. مازال ملي كتكون جديدة المهم كتبغي غير بحال هكا. مازال العطريه القدام انت بغيتي ديري فيها شوية العطريه ماشي مشكل. صافي هنا راني كنحاول نجمع هاداك الشيء اللي باقي لداخل فيها. صافي هنا انا هنايا شديت، انا كنشدو البصله. هنا بصله كبيرة محكوكه كما كتشوفوا معايا. هذا هو السر باش كتجي الكفتة زوينة بحال ديال الاسواق، هو هذا السر ديال الكفتة والمطاعم. صافي هنا كما كتشوفوا معايا درت الملحة حسب الذوق، وتما عندي البصله محكوكه نيت حكاكه رقيقه بحال تقريبا غير الماء ديال البصله. هنا عندي القزبر كارم، قزبر كارم غير زوين ماشي مشكل واخا تكثروا منه شوية. المهم عندي تما معلقه كبيرة جوج معالق صغار كما شفتوني درتهم، كانت عندي الكفتة راه تبارك الله كثيرة. هنا درت واحد شوية ديال العطريه ديال اللحم، حتى هي كتجي زوينة الصراحة، حتى كتعطي واحد le goût زوين. واحد معلقه بحال هكاك ديال العطريه ديال اللحم. كمون، انا درت شوية ديال البزار، هذاك شوية البزار ضروري كنديرو، ما كنديرش غير صافي. هنا راني دايرة القزبر كارم ودرت البزار ودرت شوية العطريه ديال اللحم غير شوية، ودايره شوية الكمون. هنا كما شفتوا معايا درت الزيت باش تجي شوية فتية، هي راه غادي تجي فتية مع الشحمه. ودرت قطيره ديال الخل، هذيك حتى هي السر من الاسرار، حتى هو كتجي زوينة. كما كتشوفوا هنا راني درت ديك المويه ديال البصيله ودرت البصله محكوكه. دابا نخلط هذاك الشيء كامل مزيان، نديرو في فانيو كبير وغنزيد عليه قزبر ومعدنوس مقطع كما شفتوا، وغادي نخلط مزيان في بانيو كبير. صافي غادي نبقى نجمع بيدي بحال هكا بصباعي، غير بصباعي حتى تخلط ليا ديك العطريه. صافي هنا جبنا الشوايه، هنا غادي خويا اللي غادي يبقى يدير دوك الكويورات بحال هكاك. هنا راه الدلاع كما كتشوفوا راه محطوط. صافي هنا يبقى يعمر في الشوايه باش غادي يشوي. هذه هي الطريقة ديالو، هو صراحة هو كيشوي لنا في الدار، كيعرف يشوي، كتحس براسك كتاكلي في الشوا ديال المطاعم والله العظيم. هو اللي عطاني هاد السر، هو اللي قال لي بقاي ديري فيها البصله محكوكه، انا ما كنتش كنديرها فيها، قال لي راه هادشي باش كتجي زوينة. صافي كيديرهم قرابين لبعضياتهم باش كتجي فتية، كيديرهم شي حدا شي ما يخليش الفراغ. قالت ليه علاش، قال لي هذه باش الطريقة باش كتجي فتية وتجي زوينة، باش كيجيو حدا بعضياتهم كيبقى الصهد ديالهم مجموع في بعضياتهم. هنا عمرنا الشوايه الاولى وندوزو نعمرو الشوايه الثانية كما كتشوفوا. بقى لنا هادشي، دابا غادي نديو هادو نشووهم. صافي هنايا راني دايرة المجمر، المغرفه باش كيحرك الجمر. صافي هنايا بواحد القفاله ديال واحد السطل كينش بيها. الحرارة كانت نيت هذاك النهار، واحد الحرارة ما نقول لكمش كي دايرة. صافي وهنايا رحنا هنا سالينا كما كتشوفوا، غادي ننزلوا هاد الشيء في التبصيل. مازال ما سالينا بالحق، بقى شوية اخرى، بقى غير هذاك الشيء اللي تشوى راه كيجيبوه حطوه في التبصيل باش غادي نغطيه باش يبقى سخون وتيكمل عليه الشيء الاخر. هنا هذا المخمر اللي قلت لكم راه كدير فيه مرت خويا، ها هو وجداتو الله يعطيها الصحة. هنايا تاني عندنا شلاضه، المهم داكشي غير بسيط ومع العائلة راكم كتعرفوا اي حاجة كتكون زوينة، اي حاجة كتجيك زوينة. هنايا اتاي، ما هنا بلاد ديال اتاي، ها المسوس ها الحلو. كنفضل انا نشرب اتاي مع الشوا، انا ما عنديش مع المناضه بزاف. صافي كما كتشوفوا معايا هنايا حنا بدينا على بركة الله.